السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله، نتوما وعائلاتكم ووليداتكم تكونوا في اتم الصحه ان شاء الله والعافيه. ومرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. غادي نشارك معكم ان شاء الله واحد الزيت زوين بزاف خطير اللي كنسميه انا الزيت السحري للقضاء على الكحه بالنسبه للدراري الصغار ولا حتى الكبار. صراحه هذا الزيت هذا فعال بزاف وزوين. خليكم معايا للنهايه ديال الفيديو باش تشوفوا كيفاش حضرته. وبسم الله نبداو على بركه الله. في المكونات عندي هنايا كاس ديال زيت الزيتون اولا زيت البلديه، عندي كاس ديال العنبه عامر، وعندي هنايا القرنفل. انا خليت الصوره ديالو هنايا باش تعرفوه. انا طحنته مزيان. نتوما عارفين الفوائد ديال القرنفل، هو قاتل للفيروسات وفيه منافع كتيره بزاف. عندي هنايا غادي نستعمل غير معلقه كبيره منه. وهنا عندي عرق سوس، حتى هو راه ما كاينش اللي ما كيعرفوش. ها هو خليت الصوره ديالو هنا. من الاحسن تجيبوا دوك العويدات اللي كيكونوا رقاقين باش يسهلوا عليكم ملي تبغيو تطحنوهم. الا جبتوا هاد الغلاظ هادو كيعذبوكم باش يطحنوا، ديروهم في الشمس واحد شويه وطحنوهم وغربلوهم. وراه المنافع ديال هاد عرق سوس اللي زوينين بزاف للجهاز التنفسي. ضروري تشوفوا الفيديو حتى الاخير باش ما تستعملوش هاد الوصفه هذه غلط. عرق سوس راه زوين بزاف، هو مبيض الاسنان وفيه منافع اللي كتيره كتيره بزاف ومفيد للمعده وكذلك للجهاز التنفسي. عندي هنايا واحد القرعه ديال الزاج، هي فاش غادي نخلط هاد المكونات هادي. وعندي 3 ديال الفصوص ديال الثوم، والثوم راكم عارفين هو انتيبيوتيك طبيعي ومفيد بزاف. غادي ناخذ هذاك ديك الثومه غادي نثقبها على هذا الشكل، غادي غير نثقبها وغادي نرميها في القرعه. وغادي نزيد عليها 2 معالق صغار ديال عرق سوس اللي قلت لكم راني مغربلاه باش كيحيدوا منه دوك الخيوطه اللي كيكونوا فيه. 2 معالق صغار يعني معلقه كبيره، وكذلك 2 معالق صغار من القرنفل. من الاحسن تجيبوا القرنفل وتطحنوه، ما تجيبوش مطحون تيكون بارد، ما تيكونش زوين. من الاحسن تجيبوه يكون هكايا دوك الزهرات ديالو وطحنوه في الدار من الاحسن. وهنايا خلطت هذوك المكونات كاملين وغادي نخلطهم باش ينسجموا. من بعد غادي نسد القرعه وغادي نحطها في شي بلاصه اللي تكون مظلمه تقريبا لمده ديال اسبوع عاد باش تبداو تستعملوا هذا الزيت هذا. خليوه لمده ديال اسبوع، وفاش تبداو تستعملوه ملي تبان لكم القرعه قربت تكمل غادي تعاودوا تزيدوا عليها الزيت وتخليها عاود تستعملوها 6 ديال الشهور. غتبقى عندكم هاد القرعه هذه 6 ديال الشهور تستعملوها. خليها في شي بلاصه دائما اللي تكون مظلمه، وفين ما يبان لكم الزيت نقص منها تزيدوا عليها الزيت وتحاولوا تخلطوها. وهنا كل نهار حاولوا تخلطوها وتستعملوها هكايا قبل ما تنعسوا. بالنسبه للناس اللي كبار تستعملوا معلقه كبيره، وبالنسبه للدراري الصغار تعطيوهم معلقه صغيره. والا كانت عندهم الا كانت مرتفعه عليهم درجه الحراره احسن ما تعطيوش ليهم، او لا استعملوهم مع قويلبات اللي خافضين الحراره، حيت القرنفل عندنا راه كيطلع الحراره. وهاد الوصفه هذه راه زوينه بزاف وراها فعاله بزاف، حتى بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه واللي عندهم اللي كيديروا رشاشه. راه هاد الوصفه هذه غادي تهنيكم زوينه بزاف. داكشي علاش قلت غنصوبها اللهم نشاركها مع الناس. واللي يجربها ولقات معاه نتيجه يخلي ليا غير شي دعيوه ديال الخير. داكشي علاش صورتها وشاركتها معاكم. شاركتو معاكم هذا الزيت زوين بزاف وانا صايبته لبنتي. وهنا كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. اللي باقي مازال كيتفرج حتى لهاد اللحظه هذه ما ينساش يدير واحد البصيمه ويخلي شي تعليق زوين محفز باش ان شاء الله نستمر في اعطاء المزيد. والى اللقاء في وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.